على هذا الفيلم في راسي، فين ما نحل انا فيسبوك غادي نلقى ديك دنيا هكاك تما مسمره عليا بداك النيف هكاك بحال شي صردي، وهذاك باب والحيط الشيطان تا هو واقف تماك. المهم انا ما غاديش نقول شكون اللي عنده الحق ولا شكون اللي ما عندوش الحق، parce que هذا الموضوع déjà هضرنا فيه و déjà الناس كتبوا des commentaires وقبل ما يداروا فيديوهات. عمرني ما درت فيديو، mais هاد المرة فقصني هاد خينا، parce que السيد وقف معاه الصحفيين، وقف معاه المغاربه، ولا ماشي مشكل غير ديالو ديال بنته يعني، ولا مشكل راي عام. حنا كنا ترجلنا مع هاد خوله وكنا وقفنا معاه وكنا درنا publié، كنا درنا des commentaires، مغاربة كاملين ترجلوا معاك، وفي الاخر جيتي قلتي لهم سدوا فمكم. باف، بعتي الماتش، بعتي الماتش وبالرخاص، ما حشمتيش. شحال عطاوك الحيد الشيطان؟ شحال عطاوك دغيا صاحبي؟ جيتي قلتي دنيا بوطازوت كتبغي النجاح وباغا تنجح والناس باغا تقصفها الله لو كان ماشي هادوك اللي حلوا فمهم كما كتقول، كون بنتك راه مازال تضرب اللوبيا في خريزو. هادي ديرها في بالك، parce que لو كان ماشي دنيا بوطازوت شافت راسها في فم المدفع وشافت راسها خايفة وتحكت وداك النيف، هذاك النيف حكيناه لها بصح في الارض، لو كان راه مازال بنتك تماك في عكاشة جالسة كتكلاصه في العنبر. حنا وقفنا معاك وترجلنا معاك، شوية قلبتي علينا الفيستا. لو كان ماشي الراي العام وماشي المغاربة وماشي الصحفيين اللي كتقول حلوا عليهم فمهم، لو كان هذيك الدنيا والله ما دير معاك لا تنازل ولا عشرة ولا تضرب لك الحساب، لا انت لا بنتك. ولكن هذه هي دارت الخير ما يطرى، بس المغاربة طماعين. بعتي الماتش، قلبتي وجهك في البلاصة. ايوا خويا شنو غادي نقول لك عمو، الله يهدي ما خلق. على سلامة بنتك وعلى سلامة الصلح، ولكن يكون راجل.